السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيبنا ونبينا، عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيباتي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة، متعافين ومتهنين إن شاء الله يا رب العالمين. جيتكم حباتي في هذا الفيديو، كما راكم تشوفوا نهار تاع مبرجة وبناتي ناضوا للغرس. كما راكم تشوفوا هنا عم ينقوا في الغرس، ونفحت لنا اليوم في المبرجة، قلنا وعلاه لا لا نديروها، وجات بنتي الكبيرة ودارتها. هنا البنات درت 3 كيلات كما راكم تشوفوا، وقيس كل وحده تقيس باه، تقيس بغرفيه، باي حاجة عندها، يعني قيس بها 3 كيلات مع كاس تاع، مع غرفيه ولا كاس تاع نشا. نشا هو السر يعني تاع الهشاشه وتاع. وهنا شوية la vanille وشوية تاع الملح. والخميره يا البنات، وتخلطها كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم جات واحد المبرجه ولا اروع يا البنات، والله صدقوني جات رائعة. والسر طبعا كما قلت لكم النشا. هنا درت ذره تاع الملح كما راكم تشوفوا، وهي تخلط فيها، خلطت كما نقولوا الخميره والملح كما شفتوا كامل في الحوايج الناشفه. هنا هذا الفلوس كما حب يحضر هو ثاني المبرجه، هذا بن بنتي يا البنات حب يحضر ثاني معنا المبرجه. هنا السمن يا البنات نديرو كما راكم تشوفوا كيله كامل، نخلو منها الا ربع كما راكم تشوفوا، نزيدوها زيت طبعا، هذه يعني دائما كالعادة. يعني هنا ذوبنا السمن ودرنا فيه السكر يا البنات باه يجي المبرجه تاعنا حمراء كما راكم تشوفوا. وكون يعود عندك عسل ضيفيه للسمن، اذا كان ما عندكش يا البنات، ما عندكمش العسل الحاضر، ديري زوج مغارف تاع عسل، رايح يعطيك اللون المبرجه تاعك، رايح تجي حمراء وهشه وتجي يعني ما شاء الله. وهنا لازم يكون بارد البنات، يعني هذا البنات المبتدئات اللي تكون ماهيش متعلمة، وتالي يعني معظم النساء تعرف المبرجه. يعني صراحة حبيت فقط نشارك معاكم يعني هذا النهار اللي درنا فيه المبرجه. هنا بعد ما ضفت بنتي الزيت خلطت كلش كما راكم تشوفوا. هذا الكاس اللي قلت لكم عليه يا البنات نتاع انا كان ما عنديش غرفيه، وهي normalement تكون غرفيه نتاع نشا مع غرفيه تاع دقيق. انا كان عندي غير كاس، ضفت لها الكاس هذا اللي عندي، هذه اللي قلت لكم عليه، هذا نشا. شو نقول لكم يا البنات، رانا والله العلي العظيم مع هذا الكارثة اللي صارت في تركيا وسوريا والدول العربية. ربي يلطف بينا برك، ربي يلطف بينا يا البنات في الوقت اللي رانا فيه، وربي يقتلنا على قولة لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. ان شاء الله يا البنات يكون معاهم ربي في المحنة نتاعهم، يعني الدول العربية، تركيا، يعني فيها المسلمين، ان شاء الله ربي يكون معاهم جميعا، وخاصة بلدنا الشقيق سوريا، إن شاء الله ربي يكون في العون يعني نتاعهم، إن شاء الله ربي يكون معاهم. ودولتنا يعني ما شاء الله، دولتنا كانت أول دولة مساعدة سوى تركيا أو سوريا، وإن شاء الله دائما نكونوا إحنا السباقين للخير يا رب العالمين. وكما قلت لكم حبيباتي نرجعوا للمرجة تاعنا. وهنا كما راكم تشوفوا لبستها بنتي، ولازم كما قلت لكم تحكها بين يديها مليح باه يتجانس السمن والزيت مع الدقيق كما راكم تشوفوا. ومن بعد تبدا تلمها، ما تكثر لهاش كما قال الماء، تلمها برك باه تجي مبسه وتجي ولا اروع يعني. وهنا البنات راهي تلم فيها كما راكم تشوفوا بعد ما لمتها مليح. هنا لمتها مليح، تغطيها شوية، بعد ما غطاتها تريحت شوي. بعد هنا لبالك كان راح المقطع يا البنات سمحوا لي، حطت العجينة الاولى من تحت، وزدت حطت الغرس، وحطت العجينة الثانية، وهي قرصتها. شوفوا كيفاه جا الغرس مخدوم ما شاء الله، العجينة ثاني جات ما شاء الله. هنا راهي تقطع فيها. وجا الطعم ولا اروع يا البنات، يعني جربوها مش رايحين تندموا عليها، وجات تذوب في الفم. وكانت فطورنا كما قالوا، وتعرفوا لي شاشة كي يلقاو الحاجة يروحوا عليها ويجوا فطروا بها والحمد لله. وجربوها يا البنات وان شاء الله تعجبكم. ونخليكم حبيباتي مع تتمة الفيديو، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وما تنسوش لايك. خليك لي يا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شاني في الرزانة، كيف تقلب لحنا شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة عليا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا، عرفني تايه فيا، ولا غبتي خاف عليا وبلوم مشدود. وانا ملاك انا عشاني كرزانة، كيف تقلب لحنانا شوف حالي انا. ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك لي يا غالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي.